Salam alaikum, c'est Moussab News. Je suis professeur et doctorant. مرحبا بكم في هذه la série des vidéos de l'économie générale de deuxième année baccalauréat. إن شاء الله في هذه la vidéo غادي نشرحوا les régimes de marché ونعرفوا كيفاش كنفرقوا ما بين هاد les types de marché selon le régime. كيف ما أننا شفنا في la dernière vidéo شفنا les types de marché selon l'objet وشفنا حتى la différence يعني كيفاش هاد التصنيفات اللي كاينين ديال الأسواق اللي عندنا في l'économie على حساب إما على حساب l'objet كيف ما كنفرقوا ما بين le marché de biens et services, le marché du travail etc. أولا تصنيف ديال على حساب لو ريجيم على حساب النظام ديال السوق وفي هذا النظام غادي نشوفوا الأنظمة ديال لو مارشي دو كونكورونس بور بارفيت دو مونوبول ايتترا. نشوفوا دابا لا تيبولوجي سولون لو ريجيم. هنا غادي نشوفوا الأنواع ديال الأسواق ولكن على حساب النظام اللي كيكون فيهم. وهنا كنفرقوا ما بين عدة أنظمة. أولهم النظام ديال لا كونكورونس بور بارفيت. في هذا النظام كتكون واحد المنافسة شرسة ما بين الشركات، كيكون واحد العدد غير محدود ديال الشركات، واحد العدد اللي هو كبير بزاف ديال الشركات، لدرجة أن كتكون بيناتهم واحد المنافسة كبيرة، ولدرجة أن هاد الشركات لا طاي ديالهم الحجم ديالهم كيكون صغير بزاف في لو مارشي، لدرجة أن هاد الشركات ما كتكونش عندهم واحد السيطرة أولا واحد التأثير على هاد الشركات. فهاد لو مارشي دو concurrence pure et parfaite كيكون défini à travers les 5 conditions ou bien les 5 hypothèses. كيكونوا عندنا 5 ديال الشروط باش نقدروا نهضروا على ان مارشي اولا نصنفوه من ان مارشي دو كونكورونس بيور بارفيت. خص يكونوا هاد خمسه الشروط كاملين يكونوا متحققين في واحد لو مارشي باش نسميوه مارشي دو كونكورونس بيور بارفيت. عندنا الشرط الاول اللي هو لاتوميسيتي دو مارشي. هاد لاتوميسيتي جايه من اتوم اللي هي واحد الذره. الذره من بين اصغر الاشياء اللي عندنا في الكون. دونك حنا كنتكلموا على العدد ديال الشركات كيكون كبير ولدرجه ان الشركه كتكون الحجم ديالها صغير بزاف بحال واحد الذره في المارشي. دونك كتكون عندنا une infinité des entreprises face à une infinité des demandeurs. مي هاد l'infinité des entreprises ou bien des offreurs كيكونوا عندنا de petite taille. الشركات كيكونوا de petite taille كيكون الحجم ديالهم صغير بزاف في لو مارشي. عندنا لا دوزيام كونديسيون اللي هي لوموجينيتي دي برودوي، التناسق ديال لي برودوي. ملي كنتكلموا على التناسق خصنا نهضروا على ان مارشي اللي فيه لي برودوي ايدونتيك نفس الحاجه، خصنا نكونوا كنتكلموا على نفس لو برودوي. الا تكلمنا باغ اكزومبل على المارشي دوطوموبيل، باش نقدروا نصنفوا هذا لو مارشي دوطوموبيل ان مارشي دو كونكورونس بيور بارفيت، خصنا على الاقل بعدا نكونوا اولا خصنا مبدئيا نكونوا كنتكلموا على ان مارشي اللي فيه لو ميم برودوي. دونك خصنا نتكلموا غير على مثلًا les produits de l'entrée de gamme أولا les produits économiques أولا les voitures économiques. ما يمكنش نقارن une voiture économique اللي هي entrée de gamme مع une voiture de luxe أولا une voiture de haute gamme شي حاجة اللي غالية بزاف. خصني نقارن ما بين des produits اللي عندهم نفس المميزات. عندنا لا 3e condition اللي هي la transparence du marché. هنا كنتكلموا principalement على l'information. المعلومة خصها تكون disponible وخصها تكون complète et parfaite. خاصها لا circulation ديالها تكون يعني عند المتدخلين كاملين تكون عندهم نفس المعلومة باش يكون واحد التنافس اللي هو عادل بيناتهم. وعندنا لا 4e condition اللي هي la mobilité des facteurs de production. هاد لي facteurs de production العوامل ديال الإنتاج خصهم يكونوا متوفرين عند الشركات كاملين بنفس الدرجة وبنفس لي زافونتاج باش تكون واحد المنافسة عادلة بيناتهم. وعندنا لا 5e condition اللي هي la fluidité du marché ou bien la libre entrée et sortie dans le marché. بالنسبة لينا الشركات خاص تكون عندهم واحد الحرية أنهم يدخلوا لو مارشي فوقاش ما بغاو، والحرية أنهم يكيتيو لو مارشي يخرجوا من لو مارشي. هنا كنتكلموا على l'absence دي barrières à l'entrée et à la sortie. ما خاصش يكونوا عندنا دي زوبستاكل في هاد لو مارشي باش نقدروا نسميوه ان مارشي دو كونكورونس بور بارفيت. وهنا لي زوبستاكل خصنا نكونوا عارفينهم باسكو خصنا نعرفوا ان كاينين دي زوبستاكل اللي هما جوريديك متعلقين بالقوانين. كتكون عندنا واحد لوتوريزاسيون كالمثال ديال l'ONCF. يعني الا بغيتي تدخل في هاد لو مارشي ديال الترونسبور ديال لي تران، ليطا كتمنعك من انك تدخل، ما كتعطيكش لوتوريزاسيون. ou bien بعض المرات كيكون عندنا المثال ديال
لو coût d'investissement يعني ديك التكلفة ديال الإنتاج كتكون باهظة حتى هي كتشكل واحد l'obstacle ملي كتبغي تدخل لواحد لو مارشي كيخصك واحد الأموال اللي هي كبيرة بزاف دونك ما كتقدرش تدخل لداك لو مارشي. في هاد الحالة كنوليو كنتكلموا على des obstacles أولا des barrières اللي ما كيخليوناش ندخلوا لهاد المارشي دونك في هاد الحالة راه ما يمكنش نتكلموا على un marché de concurrence pure et parfaite. هاد المارشي اللي كنتكلموا باش نعرفوه un marché de concurrence pure et parfaite خص يكون عندنا l'absence ما يكونوش هاد les obstacles باش تكون هاد la condition ديال la libre entrée et sortie تكون vérifiée في le marché. عندنا le deuxième type de marché selon le régime اللي هو le marché de monopole. هاد le marché de monopole كتكون عندنا فيه une présence d'une seule entreprise qui domine le marché. شركة وحدة في المارشي كامل دونك كتكون عندنا واحد الهيمنة وواحد السيطرة على لو مارشي. هاد لو مارشي كيجينا ساهل بالنسبة لي دوكيمون حقاش كنعرفوا يعني لا بريزونس كتكون عندنا d'une seule entreprise بهاد الطريقة كنعرفوا il s'agit d'un marché de monopole. لو مارشي دو l'oligopole في هاد الحالة كيكون عندنا quelques entreprises كيكون واحد العدد اللي هو محدود ديال الشركات، يعني كيكون 4 5 3 12 كيكون واحد العدد اللي هو محدود. وعندنا واحد الميزة أخرى أن هاد الشركات كتكون عندهم واحد لابار كبيرة من لو مارشي، يعني ما كيكونوش دو بوتي تاي، كتكون عندهم واحد لابار كبيرة، ça veut dire كيقدروا يعطيونا 5 entreprises qui ont 50% ou 60% de la part du marché. يعني كيستحوذوا على واحد النسبة كبيرة من هاد لو مارشي، كتكون عندهم واحد الهيمنة كبيرة من هاد لو مارشي. في المغرب باغ إكزومبل عندنا لو مارشي دو télécommunication سي ان مارشي دو l'oligopole باسكو فيه une entreprise اللي هي Maroc Telecom، فيه Inouï، فيها أورانج، دونك فيها quelques entreprises واحد العدد اللي هو صغير ديال الشركات اللي كيستحوذوا على المارشي كامل أولا واحد النسبة كبيرة من لو مارشي. نتكلموا دابا على لو مارشي دو concurrence monopolistique. صراحة هاد لو مارشي اللي كيلقاو لي زيليف صعوبة باش أنهم يفهموه. بالنسبة لينا في هاد لو مارشي ما كنشوفوش بالضرورة يعني ماشي أهم حاجة باش كنميزوه هو العدد كيف ما شفنا، يعني العدد ديال الشركات كيف ما شفنا مع لي زوطخ مارشي. مي هاد لو مارشي خصنا نعقلوا على واحد الحاجة اللي هي مهمة، التمييز ديالو كيكون بسبب واحد لا براتيك اللي كيديروها الشركات اللي هي لا ديفيرونسياسيون دو برودوي. الشركات كيديروا واحد التمييز كيحاولوا يبدلوا من لو برودوي ديالهم. باش نفهموا بطريقة مبسطة، بعض المرات الشركات كيكونوا داخلين في واحد لو مارشي اللي كتكون فيه لا كونكورونس كبيرة بزاف. شنو كيضطروا هاد الشركات أنهم يعني كتنقص لا بار دو مارشي ديالهم، كينقصوا لي بينيفيس، كيضطروا أنهم كيديروا واحد لا استراتيجي. شناهي هاد لا استراتيجي؟ هي لا ديفيرونسياسيون، كيحاولوا يبدلوا شوية من لي كاركتيرستيك دو برودوي ديالهم. كمثال شركات اللي مثلًا في لو مارشي دوطوموبيل في المغرب مثلًا، كاينة مثلًا واحد لا كونكورونس كبيرة ما بين الشركات، كتقدر واحد الشركة وسط منهم غادي تختار مثلًا أنها دير لا برودكسيون ديال une voiture واحد السيارة اللي غادي تكون فيها غير ديال 2 بلاص، غادي تكون صغيرة بزاف وغادي تكون pratique وغادي تكون économique بزاف et peut-être تقدر تختارها تكون électrique. دونك شنو دارت هاد الشركة؟ لو برودوي راه كنهضروا على لو ميم برودوي اون جينيرال اللي هو فواتور، ولكن دارت فيه اون ديفيرونسياسيون، يعني رجعات واحد لو برودوي اللي هو مختلف، مميزات اللي هما مختلفين. ملي غادي دير هاد الخطوة شنو غتكون دارت هاد الشركة؟ il aura créé un autre marché اللي غتكون فيه هي لو مونوبول، داكشي باش كنسميوه لا كونكورونس مونوبوليستيك. ça veut dire كنا في لا كونكورونس ولكن on a créé un autre marché بسبب لا ديفيرونسياسيون. وفي هاد لو مارشي كنوليو حنا لو مونوبول ديالو بسبب لا ديفيرونسياسيون دو برودوي. دونك أهم حاجة في هاد لو مارشي حتى من لي تيكست خصنا نعرفوا أن في لي تيكست أولا نلاحظوا من لي تيكست أنهم كيتكلموا على لا ديفيرونسياسيون دو برودوي، أن هاد الشركات كتحاول كل وحدة تميّز لو برودوي ديالها بدي كاركتيرستيك اللي هما ديفيرون. ما تنساوش abonnez-vous sur la chaîne YouTube وتقدروا تواصلوا معايا في كاع لي réseaux sociaux et à la prochaine vidéo إن شاء الله.